شاناز فريده. مساء الخير سيده شاناز. مساء الخير الأخت دانيا، مساء الخير الأخ بلال. مساء الخير. متعة معكم في هذه السهرة، بلا ما ننسى الحضور في كل مرة عندكم بلاطو ما شاء الله. شكرا لك. نقولهم سهرتكم ممتعة. ما زلت متواصلة معكم بالبوقالات، وما عليكم غير نقول لكم أعقد وانوي. نعم، والبوقالة الأولى واش تقول؟ بسم الله بديت، وعلى النبي صليت، وعلى الحاضرين نويت. الدنيا فانية وخيطها رقيق، الطريق طويلة تنشف الريق، الزمان قراني وما نزيد نثيق. نعم نعم. البوقالة الثانية للحضور المميز اليوم اللي راني نشوف البلاطو، الله يبارك ما شاء الله عليكم. البوقالة ما عليكم غير تنويم. نعم، لبست عقد السعد ملألأ بنجوم، وعطيت معاه الوعد ما يفارقني يوم، واللي يحفظ العهد هو غالي السوق. ما بقى لي غير نقول لكم متعة معكم، سهرة جميلة، وسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لك شاناز على هذا الفال الزين.